معتمد، عندك بزاف وانت تنشط concessionnaire، يعني عندك بزاف وانت تنشط، رحت لدول اخرى، يعني كي تشوف سيارة تقيمها، تقدر تقول لي هذه السيارة شحال تستقام؟ رونو 5 شحال تستقامها في الجزائر؟ شحال هي مستقامه يعني؟ شوف، هي نفس المصنع في موسكو، ما تفوتش، يا ربي يا ربي لا تروح، ما تفوتش يعني خمسة كي تطير في السماء 6000 اورو. يعني هذا كي تطير في السماء في موسكو، نفس ال symbole تركب في روسيا. باش نقولها لك، نعطيها لك هذه، وعلى بالو يسمعوني اصحاب رونو، يعرفوا باللي عندهم مصنع في موسكو، جاي في العاصمة في موسكو، شفتوه على بالي به، ما تفوتش 6000 اورو. 6000 اورو ترفدها بالوثائق تاعها وتصبح تاعك. فهمت؟ حنا راهي كي تحسب انت 180 مليون، 170، 180، راهي فاتت، راهي ب 14000 اورو. يعني كي تحسب القيمة تاع البنك ب 12، وراهم رايحين هذو. هذه ب 14000 اورو يا اخي، انا نشري سيارة ذو جوده رافعه، ما نشريش symbole. انا ماهيش سياره. ونزيد نقول لك حاجه، هل ال symbole يعني راهي غير مؤهلة باش تصير في اوروبا؟ سيد يوسف، باش يعني ما نطيحوش فقط عن ال symbole، لما نتحدثوا عليهم كل، يعني مش على كل حال، على كل حال، على كل حال. حتى يعني هيونداي لو يجيبهم طحكوا، شحال السعر تاعهم الحقيقي؟ السيارة اللي اعلنوا قالوا بلي حدير 300 مليون ولا لا، غاليين، الاسعار هذه غاليه، هذه الاسعار غاليه. احنا كنا تمنينا من هذه الوكلاء، منهم y compris يعني تحكوت، يدير الشفافيه، قال هاي شحال انا نشرو، ناخذ les 25% تاعي، الفايدة تاعي، ناخذ كل شيء. احنا ماناش دوك كيفاش راهم يجيبوا، ما مشي يخلصوا الجمارك. اني قلت لك جمارك ما كانش، الضريبة على القيمة المضافة ما كانش، TVA ما كانش، la taxe ما كانش. مفروض السيارة هذه يعني كيما تقول تحكم انت سيارة صغيرة من هونداي هذه صغيرة ولا ما تفوتش 100 مليون يعني maximum، يعني تاعها الاكثر. يعني احنا رانا نشوفوا فيها لهبه الاسعار 170، 180. هذا فيما يخص مصاكب السيارات او مستودعات تركيب السيارات.